مالتك بني ادم رايح تتجوز عليا؟ عملتني بني ادم ليه؟ وانت ربنا اللي عمل الناس ولا ايه؟ تضربني انا يا كلب يا ابن الكلب؟ ما اقول لك اخلصي اخلصي يا زملات احسن اكسر المركوب ده على دماغك. المركوب ده انا اللي لبسته لك يا حافي. وبعدين معاك ابنتك المطينة بتندي. انت عايزة مني ايه يا ولي؟ انت عايزك تطلعني طلعني، مش عايزة تطلعني، ما بداش عايش مع بعض، طلعني مش عايش بخلقتك يعني. مين داعية؟ مش عايزة اشوف خلقتك، طلعني. طيب يا جمالات انت طالقة. ودلوقتي بقى تعال حاسبني واديني حقي. حقك انت؟ ما فيش حاجة عنده اصل.